تعريف الموظف المغربي نهار كيشد الوظيف ما كيبقاش يخدم. نهار كيشد الوظيف كيشري جوج فيستات، وحده كيخليها في البيرو وحده كيلبسها، كيدير لها لمه قبل ما يتوظف. اش منك اعتصامات، اش منك احتجاجات، اش منك الو ماما الو بابا، عيطي لعمي، شوفي عمي اللي فادا يدوي مع عمي الاخر، شوفي هذا داريني راهي لا حنا كنجيو وكنساندوكم، كنوقفوا معاكم، وكنقولوا كنجبدوا النضال من جيبنا، كنجبدوه بحال هكا وكنوقفوا معاكم. في الاخر ما كتعقلوش علينا، ما حشوماش عليكم. كنجي عندك بدمي ولحمي وكتقول لي شهادة الحياة اخويا، انا يلاه كنت واقف معاك كنقول خدموا هذا السيد، عطيوه الوظيف. نتوما ماشي كتشدوا الوظيف، كتعضوا في الوظيف. خويا قهرتونا بالتنابر. ها انت كتصيفطني نجيب timbre، انا ما كنلقاش الساكه منين نجيب timbre، كنلقى ال gardien هو اللي كيبيع ليا ال timbre، كيزيد عليا ال gardien 4 دراهم. كنطلع عندك كتقول لي لا ما خصكش timbre ديال 2 دراهم، خصك timbre ديال 20 درهم. او بزاف اخويا بزاف. كنجي عندك مع 9 كتقول باقي ما بديتيش، كنجي عندك مع 12 كتقول مشيت تغدى، كنجي عندك مع 3:30 كتقول ساليتي. امتى غادي نلقاك؟ امتى اسكتنا اخويا الله يحفظك اخويا احبيبي، خوتي المواطنين، اخواتي المواطنين. ماما سدي لك البراوش فمو. خويا دري الصغير اكبر خيخي على وجه الارض، هذا دكيت ليه ال vaccin، خشيت ليه كاع الخيخ هاد خويا هذا. المهم ما عليناش، سرحت معكم بزاف، ماشي هادشي هذا هو اللي جيت انا ندور صفحة ونجي ندوي لكم. انا شفت الفيديو ديالي اخوتي وما قنعتنيش، واخا نتوما عجباتكم انا ما عجباتنيش، وانت اللي ما عجباتكش قولها لماماك في التليفون، فهمتي. بغيت ندوي على جوج ديال النقاط، هو انكم ما يسحبش لكم بالله انايا كنضرب طاسه وجالس في boîte، لا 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 لا، فقط هو الشرجم ديال الطواليت ديالي كيطلع على pharmacien، يعني هذا جو صحي اللي كندوي معكم منه، جو ديال الادوية، جو bio، جو معقم، اسمحوا لي ماشي بحال الجو الاخر. ها انا انسان متدين، كنعرف بحق الله، كنعرف بحقي، بحق هذا اللي قدامي، بحق جاري، انا انسان بحق النساء، بحق صاحبتي، كنعرف واخا هي ما كتعطينيش الحقوق ديالي ولكن انا كنعترف بالحقوق ديالها. اخي المواطن واختي المواطنة، مرحبا بكم في عالم خيخي خير. انا شوف باش نتفاهموا مشيت c'est facile، الحوايج واضحة. انا ابن بيئتي عامرة بخيخي، كندور على اليمين كنلقى خيخي، كندور على اليسار كنلقى خيخي، كنشوف قدامي كنلقى واحد خيخي، كنشوف من مورايا كنلقى خيخي، اللي دايرين بيا كلهم خيخي. انا ابن بيئتي، عاشرتكم اكثر من 40 يوم، عاشرتكم 30 سنة، اذا حتى انا خيخي. خوتي طارق بن زياد اكتشفت انه كان غلط، ماشي البحر من ورائكم، خيخي من ورائكم، فعلقوا قبل فوات الاوان. علق اخويا، علقي يا اختي، خويا طفي داك التليفون، هز سروالك وفرتح.